أهلا بيكم يا جماعة. في مرض نفسي مشهور جدا اسمه أنهودونيا. أنهودونيا ترجمتها باللغة العربية انعدام التلذذ. بشكل عام هو مرض خطير، قد يكون مرض اللي عرض لمرض أكبر منه، زي مثلا مرض الفصام أو الاكتئاب الحاد أو اضطراب ما بعد الصدمة، أو حتى الإجهاد المزمن لو الواحد بيشتغل كتير وهكذا، أو حتى كمان تعاطي المخدرات وهكذا. فدي نقطة مهمة جدا. انعدام التلذذ، يعني ايه انعدام التلذذ؟ يعني بشكل عام الإنسان عنده نوع من أنواع فقدان اللذة في الحياة. أي أشياء ممتعة من وجهة نظر الأشخاص الآخرين هو بيشوفها مملة، مش حلوة. هو بمعنى صح فقد لذة الحياة، لذة التفاصيل الحياة، التفاصيل البسيطة دي في الحياة. إن تقابل طفل صغير تديله وردة ويدي يبتسم لك، أو مثلا تقابل حد حبيبي ليك، زوجتك مثلا لما ترجع من يوم متعب جدا من الشغل، ترجع تعبان تلاقي زوجتك الجميلة الحلوة شكلها جميل بتعمل لك أكل، بتجهز لك الفراش، بتنام معاها، بتقعد معاها، بتتكلم معاها إلى آخره. انعدام التفاصيل دي، او حتى الطالب الجامعي اللي بيلاقي لذة في التعب في الدراسة وحب الدراسة وحب العلم، انعدام التلذذ شيء جعل مسألة آه الحاجات البسيطة اللي احنا بنستمتع بيها دي ملهاش أي وجود ولا أي طعم، بقت أشياء مملة بالنسبة لنا، وجودها زي عدمها. فعندي شخصيات من المفكرين والفلاسفة وعلماء الأعصاب وعلماء النفس بيتكلموا في الموضوع ده، انعدام التلذذ. طبعا في فرق هنا بين، انا احب اضيف نقطة مهمة جدا، في فرق هنا بين انعدام التلذذ او الانهودونيا كمرض، وبين الناحية المقابلة فقدان الشغف. فقدان الشغف هي كلمة او هي مصطلح يرجع في الاساس الى فقدان اللذة في العادة او في ال الايه في العادة او في الهوايه اللي انت بتعملها. انت مثلا كان عندك شغف بهوايه معينه، هوايه القرايه، هوايه الجري، هوايه المشي، ايا يكن من انواع الهوايات، بس فجاه مليت منها ففقدت الشغف. ده المقصود بفقدان الشغف، ده المقصود بفقدان الشغف. بينما انعدام التلذذ ان بشكل عام اي اشياء بسيطه اللي هي اقل درجه من الهوايه، اي اشياء بسيطه في الحياه تحس ان انت ملهاش طعم، مش حلوه يعني. فعندي هنا حوالي 4 شخصيات هتناولهم في الفيديو ده. مارتن سيليجمان، مؤسس علم النفس الإيجابي، وعندي فيكتور فرانكل، مؤسس العلاج بالمعنى، وعندي ألبر كامو، مؤسس الفلسفة الوجودية، وهو بيتكلم عن موضوع إن الحياة ملهاش معنى، بس إحنا اللي بنضيف المعنى للحياة من نفسنا. وعندي عالم الأعصاب كينيت بريدج. كينيت بريدج ممتاز. مارتن سيليجمان عالم النفس، اللي هو أسس علم النفس الإيجابي القائم في الأساس على إسعاد الإنسان وجعله أكثر سعادة رغم التحديات الموجودة في حياته. مارتن سيليجمان بيقول لك بشكل عام، آه بيقول لك هنا إن مسألة علم النفس الإيجابي بتاعت مارتن سيليجمان مبنية على 3 حاجات. الحاجة الأولى هي الحياة الممتعة. ان هو بيقول لك لازم تزود من جودة حياتك لازم تزود من جودتها. لو بتاكل اكل مش كويس، كل اكل كويس. لو انت تعاني من امراض صحية او تعاني من مشاكل في الصحة، حاول تعالج المشكلة دي. لو انت عندك نقص في المعلومات، غذيها بالقراية والاطلاع والعلم والثقافة وهكذا. لو انت عندك مشاكل زوجية، حاول تحلها. يعني هي فلسفة، مش مجرد فلسفة، ده علم في الأساس. علم النفس الإيجابي مش فلسفة، ده علم، حاجات علمية مثبتة بالتجارب. بيقول لك إنك تواجه المشكلة تقابلك تواجهها. فقال لك الحياة ممتعة، وقال لك إن أنت تقدر تخلق معنى بالمواجهة دي. وده طبعا أنا بدمج هنا من كلام مارتن سيليجمان، مؤسس علم النفس الإيجابي، وكمان فيكتور فرانكل، مؤسس العلاج بالمعنى. فقال لك فيكتور فرانكل إن الصعاب والمشاكل والأزمات
هي اللي بتخلق معنى لحياتك. ولو ربطتها انت بمعنى معنى معين انت مهتم بيه، او معنى معين انت بتحبه وبتعشقه. زي مثلا انا عندي مثلا ازمه، بس ازمه حلوه مش ازمه وحشه يعني، ازمه الملل من القراءه. بس انا بقول لنفسي كتر القرايه والاطلاع والثقافه شيء جميل، وربنا امرنا بالقرايه، وانا هتعب دلوقتي بس هستمتع قدام بالنتيجه النهائيه الى اخره. فالموضوع ده بيخلق لي معنى في حياتي رغم المعاناه الشديده اللي بعانيها في مساله القرايه والثقافه وطلب العلم وهكذا. فده كان مارتن سيليجمان. النقطة التانية بتاعت مارتن سيليجمان قال لك الحياة المنخرطة القائمة في الأساس على التركيز الشديد أو الانغماس التركيز الشديد والفلو، زي ما أنا قلتها في فيديو سابق واتكلمت فيه عن التركيز، الفيديو اللي ورا ده على طول يعني، اللي ورا ده على طول. وقال لك الحاجة التالتة، مارتن سيليجمان بيقول لك بيها الحياة ذات المعنى، إن بشكل عام أنت بتمشي ورا قيم ومبادئ هي اللي بتحكم حياتك، وهي اللي بتحدد انت ماشي ازاي، يمين ولا شمال. هي اللي بتحدد حياتك. القيم دي هي اللي بتحدد حياتك وبسطة حياتك، تتجه ناحية الشمال ولا الجنوب ولا الشرق ولا الغرب وهكذا. ده كان مارتن سيليجمان. هتكلم في الفيديو الجاي جزء تاني عن فيكتور فرانكل وألبر كامو وكينيث بريدج. كان معكم دكتور محمد حسن شتاين. اشوفكم في فيديوهات قادمة بإذن الله، وسلام.